Chapter 4 System Software. الحين راح أذكر لكم مثال على الامبيدد اوبريتنج سيستم أو الريل تايم اوبريتنج سيستم من خلال التطرق حق الموبايل اوبريتنج سيستم. مثل ما الكمبيوتر يحتاج اوبريتنج سيستم، الأجهزة الذكية أو المحمولة كذلك تحتاج إلى اوبريتنج سيستم. هالأنواع من الاوبريتنج سيستمز تكون أقل تعقيدا بس مصممة خصيصا للوايرلس كوميونيكيشن. في الكثير من أنواع الموبايل اوبريتنج سيستمز بس أشهرهم الثلاثة هذيلي: الأندرويد، الآي أو إس، والويندوز فون 8. الآي أو إس صمم من قبل شركة الآبل في سنة 2007 وركبوه على أجهزتهم المحمولة مثل الآيفون والآيباد. في نفس العام أطلقت شركة أندرويد its operating system وشروه شركة جوجل. هذا الاوبريتنج سيستم احنا نشوفه من خلال أجهزة ال HTC، ال LG وكذلك السامسونج. مايكروسوفت دشت المنافسة في سنة 2012 من خلال إطلاقها للويندوز فون 8، وبعدين في سنة 2015 أطلقوا another operating system اللي هو كان تحديث للويندوز فون 8 اسمه ويندوز 10 موبايل. ولأن مايكروسوفت دشت السباق متأخر، حاولت تميز its operating system من خلال إتاحة البرامج اللي قاعد تشتغل على الكمبيوترات من تشغيلها في الأجهزة الذكية. بس ودي أذكركم أن قبل ما تنزل أي برنامج على تليفونك تأكد أن هالبرنامج راح يشتغل على الأوبريتنج سيستم اللي موجود في جهازك التليفون. الحين راح نتكلم عن الديسكتوب اوبريتنج سيستم كمثال على الستاند الون اوبريتنج سيستمز. كل كمبيوتر يحتوي على اوبريتنج سيستم. اشهر اوبريتنج سيستم هم ويندوز، ماك، ويونكس اند لينكس. اكثر اوبريتنج سيستم يستخدمونه الناس هو المايكروسوفت ويندوز، ولانه مشهور ما بين الناس معظم البرامج اللي قاعد تطلع من خلال الشركات is run on Microsoft Windows. أول إصدار للويندوز كان ويندوز 1 في 20 نوفمبر 1985، وبعدين توالت الإصدارات حتى عام 1995 لما جاء ويندوز 95، بعدين جانا ويندوز 98 في سنة 1998، ويندوز ميلينيوم في 2000، ويندوز اكس بي في 2001، وتوالت الإصدارات حتى انتهينا في آخر نسختين من الويندوز ألا وهما ويندوز 8 وويندوز 10. طرح ويندوز 8 من قبل مايكروسوفت في عام 2012 للربط ما بين التو اوبريتنج سيستمز مالوت الديسكتوب والموبايل اوبريتنج سيستمز. الغرض من الاوبريتنج سيستم انه يدعم الجستشرز الا وهي حركة اليد وحركة الاصابع او حركة الجسم، بالاضافة الى الكلاود كومبيوتنج والابليكيشنز. الشغلة الجديدة اللي أضافوها في الويندوز 8 وهو استخدام واجهة يوزر انترفيس شبيهة إلى حد ما لليوزر انترفيس اللي موجودة في الموبايل اوبريتنج سيستمز. اليوزر انترفيس هذا اعتمد على التايلز، البلوكات، بدل ما كانوا يستخدمون الويندوز التقليدية. هذه البلوكات أو التايلز تحتوي على محتوى مرتبط في البرنامج اللي يمثله هذا البلوك. مثلا البلوك مال تويتر تشوف فيه آخر التويتات، البلوك مال الوذر راح تشوف فيه حالة الطقس الحالية في المدينة اللي أنت ساكن فيها، البلوك مال الإيميل راح تشوف فيه آخر المسجات اللي وصلت لك، وهكذا. في هناك نسخة من الويندوز 8 يطلق عليها ويندوز RT. هذه النسخة صممت خصيصا لتشتغل على الأجهزة اللي تحتوي على المايكرو بروسيسور أنتجتها شركة ARM. أما بالنسبة للويندوز 10 فهذا تم إطلاقه في سنة 2015 for better integration with mobile devices و all Windows devices. بس الحلو فيه إنه قدموا شغلة جديدة يقال لها الكورتانا، وهي عبارة عن مساعد شخصي إلكتروني حاله حال السيري اللي أنت تشوفه في الآيفون ديفايس. فإذا أنت مستخدم سيري من قبل على تليفونك النقال، مثلا تقول لها دقي على الشخص الفلاني أو كتبي لي المسج الفلاني، الكورتانا تسوي لك نفس الطريقة. فأنت بدال ما تستخدم الكيبورد أو الماوس راح تستخدم صوتك وتتكلم مع الكمبيوتر عشان يشغل لك برنامج، عشان يكتب لك، عشان يتصل لك أو يدز لك أي إيميل
من خلال الديسكتوب مالك. الحين انت ممكن تسألني تقول لي دكتور اي افضل ويندوز 8 ولا ويندوز 10؟ انا شخصيا استخدمت الاثنين وانا ارتاح من ويندوز 10. اذا انت مرتاح من ويندوز 8 او ويندوز 10 او اكس بي او ايا كانت النسخة، استخدم اللي يريحك ابوي. الماك اوبريتنج سيستم صمم من قبل شركة ابل، اللي تعتبر رائدة في تطوير الاوبريتنج سيستمز اللي تكون سهلة الاستخدام وقوية بنفس الوقت. هذا الاوبريتنج سيستم ما هو مشهور مثل الويندوز، لان الماك اوبريتنج سيستم صمم فقط لاجهزه الابل كمبيوترز. لذلك راح تشوف عدد البرامج اللي صممت عشان تشتغل على الماك اوبريتنج سيستم اقل نسبيا من عدد البرامج اللي صممت عشان تشتغل على الويندوز اوبريتنج سيستم. بس مع انتشار أجهزة الآيفون والآيباد، الماك أوبريتنج سيستم أصبح أكثر شهرة مع مرور الوقت. الماك OS X هو الأكثر انتشارا ما بين الناس when it comes to Mac desktop operating system، وأكو منه نسختين، أكو ال OS X Mavericks وأكو ال OS X Yosemite. أصدرت شركة آبل ال OS X Mavericks في عام 2013، وكان من أهم مميزاته المحافظة على عمر البطارية والانتجريشن مع الكلاود، وكذلك الability to run multiple screens at the same time. وفي عام 2014 آبل أصدرت ال OS X Yosemite، ومن أهم مميزات هالأوبريتنج سيستم الربط ما بين الأجهزة المختلفة اللي تشمل كذلك النقال مثل الآيفون والآيباد. فمثلا أنا أقدر أشتغل على سبريد شيت موجودة على الديسكتوب وأروح أكملها في الآيباد مالي، أو أنه يكون عندي SMS مسج استخدمته على الآيفون وأروح هم أشوفه على الديسكتوب مالي. احتمال الحين هم تسألني تقول لي شنو أحسن، ويندوز ولا ماك أوبريتنج سيستم؟ أقول لك كذلك القرار يعود لك. النوع الأخير من الديسكتوب أوبريتنج سيستم هو اليونكس أند لينكس. صمم اليونكس أوبريتنج سيستم في الستينات عشان يشتغل على الميني كمبيوترز، ومع مرور الوقت والسنين قمنا نشوف هذا الأوبريتنج سيستم في السيرفرز، في المين فريم، وحتى في الأجهزة الحاسوب الشخصية، ولكن لازم تكون قوية. في وايد نسخ وإصدارات من اليونكس، واحد منهم يطلق عليه اللينكس، اللي هو عبارة عن نسخة مستمدة من هذا الأوبريتنج سيستم. اللي طوره كان عبارة عن طالب دراسات عليا في جامعة هلسنكي يطلق عليه اسم لينس تورفالدز، صورته تشوفونها في السلايد هذا. بس لينس تورفالدز يبي يحط راسه مع بيل جيتس ومع ستيف جوبز من غير ما يتشرج فلوس على الأوبريتنج سيستم. فبالتالي انت تقدر تركب هذا الاوبريتنج سيستم على جهازك، وغير هذا تقدر تطوره وتقدر تبرمجه من غير ما يتشرجك ولا فلس. فأي برنامج أو اوبريتنج سيستم يتم إطلاقه من خلال هذه الطريقة يسمونه open source. نتيجة هذه الفلسفة تم تطوير الكثير من الاوبريتنج سيستم، واحد منهم الجوجلز كروم اوبريتنج سيستم. انزين، افرض ان انا بشتغل على برنامج يشتغل فقط على الويندوز، واحتاج برنامج ثاني ما يشتغل الا على الماك او اس اكس، شو اسوي في هذه الحالة؟ One solution is to have two PCs and two operating systems. For example, you can install Windows on your Dell laptop, and then you can also have your OS X Mavericks on your MacBook Air. The problem with the solution is that you will run out of space if you have a lot of employees, each requiring two PCs and two operating systems. Not to mention the cost associated with it if you're going to have to buy all of these devices and all of these operating systems. A smarter solution would be to have one PC with multiple operating systems running independently in what is called virtualization. طريقة عمل الفيرتواليزيشن حلوة وسهلة وبسيطة. يكون عندك جهاز نركب عليه الفيرتواليزيشن سوفت وير مثل الباراليلز. هذا الجهاز خلينا نقول يكون المنسق حق البرامج اللي راح نشغلها على الاوبريتنج سيستم الثانيين. فعندك اول شيء الفيزيكال ماشين وفيها اوبريتنج سيستم، وهذا راح نسميه الهوست اوبريتنج سيستم، خلي يكون مثلا الماك. وبعدين عندك فيرتشوال ماشين افتراضي كأنه كمبيوتر ثاني بس موجود على نفس الجهاز،
هذا راح يشتغل اوبريتنج سيستم راح يكون الجست اوبريتنج سيستم، بس اثنيناتهم الهوست والجست اوبريتنج سيستم شغالين على جهاز واحد. يعني مثلا انا باستخدام الباراللز اقدر اشغل برامج الويندوز من خلال الماك او اس اكس اللي على اجهزه الماك بوك اير. فانت الحين مثلا من خلال هذه الشاشه قاعد تشوف ان انا عندي جهاز ابل وشغال عليه الهوست اوبريتنج سيستم اللي هو الماك او اس اكس، بس قاعد اقدر اشتغل على الويندوز 8 من خلال الفيرتشواليزيشن سوفت وير. الويندوز 8 في هذه الحاله احنا نسميه الجست اوبريتنج سيستم. This is how the virtualization works. الحين انت ممكن تقول لي باي اذا كذي دكتور خلينا ننزل انا كل الاوبريتنج سيستمز واحطهم على الفيرتشوال سوفت وير. لا يبا مو كذي السالفه، انت اذا كمبيوترك قوي ويتحمل كان بها، بس هم الكمبيوتر له حدود. اذا لاحظت ان كمبيوترك قاعد يبطئ اعرف انك انت you're running too many operating system. الحين راح نتكلم عن النوع الثاني من السيستم سوفت وير وهو اليوتيليتيز. المفروض ان الكمبيوتر يشتغل من غير ما تواجه اي مشاكل. هذا طبعا كلام نظري، الواقع شيء اخر. الهارد ديسك ممكن يحوشه كراش، كمبيوترك ممكن يحوشه فيروس، ممكن يعلق، ممكن العمليات تصير بطيئة، وايد مشاكل ممكن تواجهها أثناء استخدامك للكمبيوتر. الهدف من برامج اليوتيليتيز الحد أو القضاء من هذا النوع من المشاكل. في وايد أنواع من اليوتيليتي بروجرامز، بس الأكثر شهرة هم الترابل شوتينج أو دايجنوستيك بروجرامز، عندك الأنتي فيروس بروجرامز، الباك اب بروجرامز، والفايل كومبريشن بروجرامز. الترابل شوتينج او دايجنوستيك بروجرامز تقول لك شنو المشكله وشنو ممكن الخيارات اللي تقدر تستخدمها عشان تحل المشكله. لنفترض اني قاعد اشاهد برنامج من خلال موقع اليوتيوب، واثناء المشاهده انقطع الارسال. انا اقدر اشغل الترابل شوتينج او دايجنوستيك بروجرامز على الشبكه، وهذا البروجرام راح يقول لي وين المشكله وشنو الخطوات اللي اقدر اتبعها عشان احل هذه المشكله. احتمال يقول لي ان الراوتر مطفي او ان الكيبل مو موصل في الكمبيوتر مالي، فبالتالي انا بمجرد ما اشغل الراوتر او اعيد توصيل الكيبل بالكمبيوتر راح اقدر اتصل على الانترنت واكمل مشاهدة البرنامج من خلال اليوتيوب. الانتي فيروس بروجرامز عبارة عن البرامج اللي تحمي كمبيوترك من الفيروسات اللي ممكن تحوشك اثناء استخدامك للانترنت. برنامج مثل نورتن انتي فيروس او الويب روت سكيور اني وير انتي فيروس وظيفتهم فحص الفايلات اللي انا قاعد انزلها من خلال الانترنت، فاذا شافوا ان هذه الفايلات قد تحتوي على فيروس راح يقول لي لا تنزله، واما اذا شافوا ان الفايل هذا سيف راح يقول لي ممكن تنزيل هذا الفايل الى جهازك. بالنسبة حق الباك اب بروجرامز وظيفتهم ان يعملون نسخ من الفايلات الاصلية اللي موجودة في جهازك، سواء تحطهم في مكان اخر كاكسترنال درايف او تحطهم في الكلاود. الفايل هيستوري تول اللي موجود في ويندوز 10 او التايم ماشين اللي موجود في الماك اوبريتنج سيستم اكس، هذول يخلوني اسوي باك اب من الفايلات الاصلية اللي موجودة عندي في الجهاز. فلا سمح الله اذا انا قاعد استخدم لابتوب وقاعد اشرب قهوة وطاحت القهوة على اللابتوب وخربت الجهاز، انا اقدر استعيد جميع الملفات الاصلية الى اماكنها اللي كانت موجودة اصلا باستخدام هذه الباك اب بروجرامز. الفايل كومبريشن بروجرامز وظيفتها تقليص حجم الفايلات اللي انت قاعد تسيفها في جهازك، فاذا انت كنت قاعد تسيف مليون فايل او برنامج عندك في الجهاز، من خلال الفايل كومبريشن بروجرامز راح تقدر تسيف مليونين برنامج او فايل. وغير هذا انا اقدر استخدم الفايل كومبريشن بروجرامز عشان اقلص حجم الفايلات اللي بدزها كاتاتشمنت من خلال الايميل، لان في بعض الشركات تحط لك حد معين لحجم الفايل اللي تقدر ترسله من خلال الايميل كاتاتشمنت، وباستخدام الفايل كومبريشن بروجرام انا اقدر التزم بالحجم اللي اعطوني اياه الشركه عند استخدامي للايميل مسجنج سيرفيس. الويندوز اوبريتنج سيستم يحتوي على العديد من اليوتيليتيز بروجرامز. الاكثر استخداما بين الناس حق اليوتيليتي بروجرامز حق الفايل هيستوري، الديسك كلين اب، والديسك ديفراجمنتر.
مثل ما ذكرنا قبل شوي، الفايل هيستوري يسوي لك نسخ من البرامج والفايلات اللي عندك في الجهاز، عشان لا سمح الله جهازك اخترق، انباق، صار في شيء، تقدر دائما تسترد هذه المعلومات حتى ولو انك تحطها في برنامج ثاني. بس ودي اذكركم لما تستخدمون الفايل history to make a backup, make sure that your saved backup is encrypted، يعني مشفرة، بحيث اذا انت حطيتها في external drive ولا سمح الله ضاع منك وواحد طاح عليه، ما يقدر يدش على الفايلات اللي موجودة في هذا الاكسترنال درايف. الديسك كلين اب وظيفته انه يمسح لك الفايلات اللي انت ما قاعد تستخدمها. يعني مثلا انا لما ازور مواقع قاعد يتم تنزيل فايلات الى جهازي وانا ما راح استخدمها في المستقبل. كذلك لما نسوي انستليشن حق برنامج معين، اذا انا ركبت المايكروسوفت اوفيس راح تجي برامج وايد وفايلات وايد وانا احتمال كبير اني ما راح استخدمها بعد ما اسوي الانستليشن. فلذلك وظيفة الديسك كلين اب انه يمسح لك هالفايلات، خلاص يشيلها من جهازك. فتلاقي اذا انت كان عندك خلينا نفترض 1 جيجا بايت، راح يصير عندك 1.5 او 2 جيجا بايت، لانك شلت الفايلات هذه اللي انت ما راح تحتاجها بعد. الكثير من الاحيان كمبيوتري يصير بطيء لما يشتغل، فشنو لاحظت انا؟ لاحظت انه اذا استخدمت برنامج ينقال له الديسك ديفراجمنتر، وظيفته اعاده ترتيب الفايلات اللي موجوده عندي في الهارد ديسك بحيث انه يسد الفراغات اللي موجوده. فاذا انا باكر بروح اسوي اكسس على فايل معين، راح يتمكن من الحصول على هذا الفايل بسرعه اكثر. ليش قاعد تصير هالمشكله؟ لان احنا لما نسيف الفايلات قاعد نحطها في سيكتورز وتراكس، وهالموضوع راح نتكلم عنه بالتفصيل اكثر في شابتر 7. بس ساعات هذه السيكتورز والتراكس ما راح يكونون يم بعض، فبالتالي وظيفة الديسك ديفراجمنتر انه يشيل الفايلات ويعيد ترتيبهم بحيث انه يحطهم يم بعض عشان بسرعة اقدر اجيب هذه الفايلات او اشغل البرامج. مثل الابلكيشن سوفت وير، انا اقدر اشتري اليوتيليتي سوفت وير كمجموعة in a suite، فبالتالي بدل ما اشتريهم واحد واحد اقدر اجيبهم كمجموعة عشان احصلهم بسعر ارخص. هذول طبعا الباكجز ممكن يسوون لك وايد شغلات، ممكن they improve الافشنسي مالت الهارد ديسك او انه يحمون كمبيوترك من الفيروسات. بس الوظيفة في النهاية انه راح يشتغلون مع بعض عشان يحققون الهدف مالك، وهو استخدام الكمبيوتر بطريقة آمنة من غير أي مشاكل. بعد ما تخلص من ملابسك توديهم المصبغة، أو عندك أحد في البيت يغسل لك إياهم أو يرتب لك إياهم ويكويهم. سيارتك لا سمح الله إذا حاشة عطل توديها الجراج، وحتى إذا ما حاشة عطل توديها أنت حق الصيانة الدورية. أنا من خلال هذا الشابتر وريتكم شلون تسوون صيانة ورعاية حق أجهزتكم، سواء كانت محمولة أو ثابتة مثل الكمبيوترات. في هذا الشابتر تكلمنا عن السيستم سوفت وير. الشابتر الجاي إن شاء الله راح نتكلم عن السيستم يونت. في رعاية الله.